اللهم إني أسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين والملائكة المقربين. اللهم اجعل ألسنتنا عامرة بذكرك وقلوبنا بخشيتك وأسرارنا بطاعتك، إنك على كل شيء قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل. النهارده ان شاء الله هندرس الاوبريشنز اون فانكشنز. المقصود بالاوبريشن اللي انا لو عندي تو فانكشنز ازاي اعملهم اديشن، سبتراكشن، مالتبلاي اور ديفيجن. وطبعا لازم احدد الدومين بتاعه الريزلت فانكشن او الفانكشن الجديده اللي هتظهر لي. فهنا بيقول لي هنا في الديفينيشن دوت if f1 و f2 are two functions whose domain are d1 and d2 respectively, then خلي بالك من اللي هنقوله دلوقتي. في حالة الاديشن او السبتراكشن او المالتبلاي، فالدومين بتاع الفانكشن الجديدة بيبقى d1 intersection d2. ما تنساش ان d1 هو دومين f1 و d2 هو دومين الفانكشن f2. فلو عملت اديشن او سبتراكشن او مالتبلاي، فالفانكشن او الريزلت فانكشن اللي هتطلع لك هيبقى دومينها d1 intersection d2. طيب في حالة الديفيجن لو عملت f1 over f2، في الحالة دي النيو فانكشن اللي هتظهر لي هيبقى الدومين بتاعها d1 intersection d2 except zeros الدينومينيتور اللي هي set of zeros of denominator. تعالوا نشوف example على الكلام دوت. بيقول لي هنا في البروبلم اللي قدامنا let f be a function such that f of x equals x to the power 2 minus x minus 12 and its domain is negative 4 و 8. و g is another function such that g of x equals x negative 4 and its domain closed interval negative 7 and 4. Find each of the following. طبعا مديني هنا required هو محتاجها، بس أول حاجة لازم أجيبها، لازم أجيب d1 intersection d2. طيب ازاي بنجيب ال d1 intersection ال d2؟ بنعمل النمبر لاين بتاعنا زي prep 3 لما كنا بنعمل operation between two intervals. هنا مثلا عندي نيجاتيف 7 في المكان ده، واقصى نمبر في التو انترفلز 8، وعندي نيجاتيف 7 ونيجاتيف 4 و4 و8. هنا مثلا هيكون في النيجاتيف 4، وهنا مثلا ال4، وهنا ال8. هنشوف الانترفال اللي هي من نيجاتيف 4 ل 8 كلوزد، يبقى من نيجاتيف 4 تو 8 اهي. باجي من عند نيجاتيف 4 اعمل دارك سيركل، ومن عند ال 8 دارك سيركل، و between them بنعمل color كده ريد color. طيب بالنسبة للسكند انترفال كلوزد نيجاتيف 7 وكلوزد 4، باجي من عند نيجاتيف 7 نغير بقى الكالر بتاعنا دوت. من عند النيجاتيف 7 برضو بعمل دارك سيركل، ومن عند ال4 و between them بنعمل blue color زي ما احنا شايفين كده. بقى لو عايزين نحدد ال intersection between two intervals، ال intersection هو الجزء اللي فيه two colors اللي هو الجزء ده. يبقى هقول له d1 intersection d2 equals closed negative 4 و closed 4. يبقى دلوقتي لو عملنا addition او subtraction او multiply هيبقى الريزلت فانكشن ليها الدومين closed negative 4 لحد 4. طيب نبدأ بقى مع بعضينا نجيب f plus g of x. يبقى اقول له f plus g of x، يعني نعمل addition للتو رولز بتاعت ال f و g تبقى ال x square minus ال x minus 12. كده انا كتبت ال f of x plus ال g of x اللي هي ال x negative 4. طبعا هنعمل simplify الاكسبريشن دوت x square، عندي هنا negative x و positive x cancel، negative 12 مع negative 4 تبقى negative 16. يبقى therefore f plus g، يعني الاديشن ما بين ال f و g طلع لي
result او function جديدة خالص اسمها x باور 2 minus 16 و its الدومين بتاعها هيبقى closed negative 4 و closed 4 زي ما قلنا. نيجي بقى نمبر 2 اللي هي ال f negative g of x، يعني هنعمل subtraction between ال f وال g. في الدرافت اللي انت شايفه فوق هنا انا كاتب ال f وال g وال d1 intersection ال d2 اللي احنا برضو هنحتاجه كتير جدا. يبقى هنقول له هنا ال f negative g of x رول ال f اللي هي ال x square minus ال x negative 12، وبعد كده نيجاتيف هنكتب رول الجي يبقى لازم براكت، اي نيجاتيف هتكتب وراها حاجة تحط براكت، يبقى الاكس نيجاتيف 4 ايكوالز النيجاتيف ديت هنعمل اكسبانشن البراكت هندخلها جوه البراكت هتبقى اكس سكوير نيجاتيف اكس نيجاتيف 12 نيجاتيف اكس بوزيتيف 4. طبعا احنا عندنا هنا اكس سكوير داون نيجاتيف اكس ونيجاتيف اكس يبقى نيجاتيف 2x نيجاتيف 12 بوزيتيف 4 هتبقى نيجاتيف 8. يبقى انا عندي هنا ان ال f نيجاتيف g of x اللي هو subtraction between the two functions f و g كان الرول بتاعته x to the power 2 نيجاتيف 2x نيجاتيف 8، والدومين بتاعت الريزلت الجديدة اللي طلع لي ديت هتبقى d1 intersection d2 اللي هو كان closed negative 4 و opened 4. نخش على نمبر 3 اللي هي المالتبلاي ما بين ال f و g. يبقى هنقول له f multiply g of x عبارة عن ال x square negative x negative 12 multiply x negative 4. هنعمل expansion للاكسبريشن دوت. طبعا عشان اسهل عليا الاكسبانشن ممكن اكتب الاكس نيجاتيف 4 as a first، مجرد تغيير اماكن بس مش اكتر. للمالتبلاي ممكن نعمل change between the two brackets. الاكس ديت هنعملها distribution على البراكت وزيها النيجاتيف 4، ونشوف مع بعضنا بقى الانسر. x باي x سكوير هتبقى x باور 3 نيجاتيف x to the power 2 نيجاتيف 12x. يبقى كده احنا خلصنا الترم ده. بعد كده بقى النيجاتيف 4 x سكوير بوزيتيف 4x بوزيتيف 48. طيب هتبقى equals ال x to the power 3، بعدين نعمل simplify نيجاتيف x سكوير نيجاتيف 4x to the power 2 تبقى نيجاتيف 5x سكوير نيجاتيف 12x بوزيتيف 4x هتبقى نيجاتيف 8x بلس 48. يبقى اللي احنا جبناه ده هو ال f multiply g of x. فاضل بقى الدومين بتاعها برضو زي ما قلنا ان في الاديشن والسبتراكشن multiply هيبقى الدومين d1 intersection d2 هيبقى closed negative 4 و 4 closed. هنيجي دلوقتي لنمبر 4 اللي هي f over g of x، يعني عايزين نعمل division. قبل ما اعمل division لازم اجيب السيت اوف zeros of denominator اللي هي g of x. zeros g of x، يبقى انا اقول له let g of x equals 0، يعني ال x negative 4 equals 0 يبقى ال x equals 4. 4 دي هنعملها except او هنشيلها هنعملها remove من ال d1 intersection ال d2. نبدأ نعمل بقى ال division. هقول له f over g of x equals ال x square negative ال x negative 12 over ال x negative ال 4. طبعا لو في simplify الاكسبريشن دوت بنعمل simplify. انا عندي هنا النيجاتيف 12 x سكوير نيجاتيف x نيجاتيف 12 ليها simplify ممكن نعملها factorization هيبقى x نيجاتيف 4 x بوزيتيف 3.
ده الفاكتورايزيشن بتاعه اللي خدناه في بريب، مرحلة بريب. طيب بالنسبة لإكس نيجاتيف 4 اللي هو الدينومينيتور زي ما هو، هقدر أكنسل ده مع ده، هقول له therefore f over g of x equals x plus 3. بس امتى بقى؟ الدومين بتاع الفانكشن ديت هيبقى d1 intersection d2 اللي هو نيجاتيف 4 و4 except 4 اللي هي set of zeros of g اللي احنا جبناها في الخطوة ديت. يعني اقدر اقول ان الدومين بتاعنا closed negative 4 opened 4. وصلنا دلوقتي لنمبر 5 اللي هي g over f. قلنا طبعا ان احنا لازم نجيب set of series of denominator اللي هي ال f of x، يبقى هقول له let f of x equals 0. ففي الحالة ديت يبقى ال x square negative ال x negative 12 equals 0. نعمل factorization x و x. ايه الفاكتورز اوف 12 والديفرنس ما بينهم 1؟ هتلاقيها 4 باي 3. هنا اللاست تيرم نيجاتيف، يبقى البيجر take the sign of the middle، يبقى ال 4 تاخد النيجاتيف و 3 تاخد البوزيتيف. يبقى انا عندي هنا الفاليو يا اما x negative 4 equals 0 or x plus 3 equals 0. هنا ال x equals 4، هنا ال x equals negative 3. يبقى الزيروز of the function f equals negative 3 و 4. نبدأ بقى شغلنا العادي جدا. احنا عايزين نجيب g over f. هقوله كده g over ال f of x، يعني x negative 4 over x square negative x negative 12. هنعمل simplify في factorization للدينومينيتور، يبقى ال x negative ال 4 over ال x negative ال 4 times ال x plus 3. cancel x negative 4 مع x negative 4 هتبقى 1 over ال x plus 3. دي مين؟ دي g over ال f over ال x. طيب الدومين هيبقى دي 1 intersection دي 2 اللي احنا كنا جايبينه هو نيجاتيف 4 و 4 except zeros الدينومينيتور اللي هو نيجاتيف 3 و 4. فهتبقى من نيجاتيف 4 closed لحد بقى 4 opened. ليه؟ عشان احنا ال 4 دي كانت closed هنشيلها except نيجاتيف 3. في الاكزامبل اللي هنا بيقول لي if f and g are two real functions where f of x did piecewise function f of x equals x negative 2 when x greater than or equals 2 و negative x plus 2 when x smaller than 2. The second function اللي هي g of x equals x. Then find each of the following. أول حاجة عايزينها f multiply g of x، تاني حاجة f over g of x، تالت حاجة g over f of x. وفي كل الحاجات ديت determine the domain of each function. طيب تعالوا نشوف أول حاجة دومين ال f of x ودومين ال g of x. f of x عشان أجيب الدومين بتاعها بجمع ال two conditions دول x greater than or equals 2 و x smaller than or equals 2. يبقى الدومين أو ال d1 بتاع ال f equals r. طيب بالنسبة ل g of x، ال g of x ديت بالنوميال، فبالتالي ال d2 بتاع ال g of x equals r. فيبقى عندك ال d1 intersection ال d2 اللي انا هحتاجه في الملتبلاي في البروبلم دي equals r intersection r is r. طيب نبدأ بقى نجيب f multiply g of x equals كل رول في f هنعملها multiply للcorresponding رول بتاعت الجي اللي هي x. x دي نفس الرول في الحالتين سواء كانت x greater than or equals 2 or less than 2. فبالتالي f multiply g of x هتبقى equals x multiply x negative 2 والcondition بتاعنا ان ال x greater than or equals 2 و x multiply negative ال x plus 2 والكونديشن بتاع الجزء دوت ان ال x smaller than 2. فبالتالي هتطلع معانا
اكس سكوير نيجاتيف 2x، وهنا نيجاتيف اكس سكوير بلس 2x في نمبر 1 when x greater than or equals 2، وهنا ال x smaller than 2. دومين بقى ال f dot g of x او ال f multiply g of x هو d1 intersection d2 اللي هو ال r. طيب part 2 اللي احنا نحله دلوقتي اللي هو عايزين f over g. طبعا لازم نجيب zeros الدينومينيتور اللي هو الجي، فانا بقول له let g of x equals 0، فبالتالي ال x equals 0 يبقى الزيروز بتاعت الجي set of element 0. طب نيجي بقى ل f over g، هقول له ال f over g of x هنعمل بقى divided، هتبقى ال x negative 2 دي ال f over g where x greater than or equals 2. خلي بالك هنا ان الزيرو بتاع الدينومينيتور مش داخل معانا هنا، مفيش مشاكل هنا. والرول التانية نيجاتيف x بلس 2 over x، وهنا ال x smaller than 2 وجنبها ال x طبعا عمرها ما تبقى 0. يبقى كده اقدر اقول ان هي 1 نيجاتيف 2 over x في حالة ان ال x greater than or equals 2، و نيجاتيف 1 بلس 2 over x في حالة ان ال x smaller than 2 وال x not equals 0. يبقى دومين ال f over g of x هيبقى r except اللي هو d1 intersection d2 except set of zeros of denominator يعني except الزيرو. طبعا نمبر 3 بنفس النمط هنحل نمبر 3. هاجي هنا هقول له هنجيب زيروز ال f الاول. طبعا هقول له هنا let f of x equals 0. طيب ال f of x equals 0 هلاقي الكلام دوت امتى ال f of x equals 0؟ لما ال x ب2. شوف هنا لو حطيت ال x ب2 في الجزء دوت هتلاقي ال f of x ب0. تمام؟ يبقى at x equals 2 بيؤدي ان ال f of x equals 0. يبقى الزيروز بتاعت ال f هتبقى set of element 2، وبرضه هنجيب الجي over ال f of x هتبقى x المرة دي جي هي اللي في النيميريتور over ال f اللي هي ال x نيجاتيف 2، وهنا x over النيجاتيف x plus 2. هنا ال x greater than or equals 2 ما ينفعش تاخد 2، يبقى greater than 2 بس لأن 2 ده مستبعد ده زيروز. وهنا ال x smaller than 2، فبالتالي دومين الجي over ال f of x هيبقى r except zeros ال f اللي هو 2. اللهم إني أستودعك ما قرأت وما حفظت وما تعلمت فرده عند حاجتي إليه، إنك على كل شيء قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل.